زومبو زومبو. اونيجي. اي عام. امين، قلت غنيجي. طولت اصاحبي، شكاين؟ اسمعني، انا عندنا سلعه بزاف اللي غندوروها. صايني هضر مع ميدو، تلاقي يدبر لنا l'équipage. مليحه، المهم حنا ندرقو سلعتنا راهي تدور. ميرو. إيه، كولومبو. صاحبي. يا صاحبي، لاباس؟ الحمد لله، والله لا غالي. قدر السلعة كملتهم؟ زاد جابوا لي quantité كبيرة هاد الخطرة. معليش، حبة حبة تدمر كيما راك بلا ما دبرنا لك l'équipage. السلام عليكم. سلام، شاصك؟ خصني حبة. عطلك دراهمك. ما عنديش وما على باليش حد. هلا خطرتك الاولادي؟ واه، jamais كليت. اعطي حباتي. السلام عليكم. سلام. خاصني خدمة، شوفوا لي بلاصة معاكم. وقيل راك حاسبنا بيعوا الخضرة. تبان لي مشي البلاصة اللي يبيعوا فيها الخضرة، انا ما نعرفكمش تخدموا. انت ما تجيش غير هكا، شكون راه راسلك؟ راه سني ميدو. ميدو تعرف اخويا انت؟ هو يعرفني، يدير فيا confiance bien. شوفوا في هذا ال secteur نعرفه bien وندور زربوطي فيه 10 على 10، سموني زربوط. ايا صاير، روح كش حاجة نعيطوك. كي بالك هذا؟ ما تقلقش، خلي حتى نروح عند ميدو ونسقسو عليه. jeune، حبة غدوة ثانية لينا. ادم. واه الشيخ. السلام عليكم، مدي لي السلام. سلام الشيخ. باغي نسقسيك، شاك خازن وراك؟ لا، ما كان والو الشيخ، ما تعمرش راسك. كيما نعمرش راسي؟ راك حاسبني ناكل من ودني؟ هذه ماشي بلاصتك انت، شاك دير فيها؟ اسمعني ادم، هذه طريق ماشي تاعك، انت انسان sportif خويا. اودي الشيخ، ماذا بيا بصحة بريزاون. ما نبريزاوك، ما تديش هذا الطريق، هذا نفق مظلم. والديك قراوك، تعبوا عليك باش تخرج راجل، ماشي باش تبع جياح. قال الله عز وجل: انه من يتقي ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين. بارك الله فيك الشيخ، كيكيتني. حسبي الله ونعم الوكيل، ضاعوا بيضيعوا la jeunesse معاهم. ترجع هي. خاصك sport صاحبي. معليش ميدو. امين، زومبو، شكاين؟ جا عندنا واحد قالنا بنخدم معاكم، سموه الزربوط، قلنا بلي انت هو اللي رسلته، تعرفه؟ اوه، طفل نعرفه، تقلا لاشقه ندور 10 على 10. ميدو، حنا ما خصناش العيا، l'essentiel هاد السيد confiance. باينة هادي، انا كاش نهار جبتكم واحد يعيي. اي صاي، دبر راسك، راهي عليك. صاي، خلوها عليك. حبه حبه شاشره. صحيح.